السلام عليكم. انا نوريكم داك الضفيره كيفاش كتضفر. هاي يا 13 يا 14 يا 15 يا 16 على حساب شنو العرض اللي بغيتوه. واحد ثلاثة بثلاثة، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10 11 12، 12 هي ولا 13 هي ولا 14 هي ولا 15 هي على حساب نتوما العرض اللي بغيتو. اما الطول الا كنتو ديروا مثلا عندكم المنظومة فيها 80، الا عندكم فيها المنظومة 80 ديروا من هذه 120 ديال الطول باش ديك 40 اللي غتنقص غتخلي لكم 80 حيت كتشرب ملي كتكون. ها انتم تبدا هذه الضفيره راها ساهله، هذه ديال داك الضفيره المنفوخه اللي وريتكم وقلتوا لي ورينا الضفيره. ها هي غتقبض هاد الثلاثة هادو، غتقبض ثلاثة لتحت، غدير ثلاثة لتحت ثلاثة لفوق، عاوتاني ثلاثة لتحت ثلاثة لفوق، عاوتاني ثلاثة لتحت ثلاثة لفوق، وهكا كنبقى غادي حتى كنساليها. ثلاثة لتحت ثلاثة لفوق ثلاثة لتحت ثلاثة لفوق ثلاثة لتحت، عاوتاني نبدا من لهنا داك الثلاثة اللي درت لتحت. ها دابا عاد تبدا كتبان الضفيره، ثلاثة الفوق لتحت. هادي باش زوينة الضفيره كتضرب غير الفوق لتحت صافي، كتبقى غادي حتى كترجع حتى كتكمل. هذه هي الضفيره ديال داك الجيب المنفوخ، داك المنظومة كتجي منفوخه هي هذه. ها هي نوريها لكم باش تعرفوها. ها هي هذه شاطت حليتها وليت ضفرتها باش تشوفوا حتى نتوما كيفاش كتضفر. راه باينة الطريقة صافي، جوج ثلاثة لتحت ثلاثة لفوق ثلاثة لتحت ثلاثة لفوق. ها بلا ما نكثر عليكم، تفهمنا راه مفهومه.